السلام عليكم، ديما مع جديد مع قناة المهندس المعماري. اليوم رانا في ملعب براقي، رانا من الجهة هذه ouest. Normalement نصورو la façade ouest وين كاين زجاج، la façade تاع VIP وين كاين زجاج، دخلة هذيك تاع l'autoroute اللي تدي البراقي، تدي الباب علي. Voilà هذه الدخلة. نزوميو شوية على l'espace تاع ال VIP. هنا كاين تاع الصحافة، تاع الشخصيات، تاع الزوار هذوك. كاين des chambres، كاين des restaurants، كاين واقيلا restaurant، cafétéria، plusieurs cafétérias، ماشي غير وحده. المهم l'espace هذا اسمه c'est un espace climatisé، couvert كاع بزجاج. شفتو من الداخل، راني درت في عليه فيديو واحد الوقت، كانوا ماشي مافونسيين مليح، دوك presque وتفينا. البارح شفتهم في les photos، داروا les essais تاع l'éclairage في الليل، même من تحتهم fini كيما راكم تشوفوا، هم داروا les baies vitrées هادو، ال mur rideau، سميوه ال mur rideau. Voilà، وهنايا راكو تشوفوا l'espace vert، l'espace vert هو presque ça va افونساو فيه. داروا l'éclairage هذاك، les balises هذوك d'éclairage، ان شاء الله بالك ما يتكسروش. هنا ثاني هم داروا الورد والشجر. داروا les panneaux signalisation هذوك كنت صورتهم قبل، نزلوا عليهم. منتزه، بوابات، موقف السيارة، الإقامة. كاينة إقامة، قطب الطاقة والخروج هذايا تاع les sites secours. هذيك نشوفو فيها هذيك la rampe اللي تدخل les supporters. هادو الفوق في l'esplanade الفوقانية هذيك فيها plusieurs accès. هنا جديد تاني دارو ال barreautage هذايا garde-corps، كان غير داروه بحاجة سناتشو سيمو، راكو تشوفو فيها، كان غير داروه بزجاج ولا داروه حاجة banale، داروه بوسمو حديد galvanisé. هنايا الشجر والإقامة يملهيه، وستاد واسمو ملعب التدريبات هو ملهيه. كاين اللي سقساوني عليه، دوك ندير لكم عليه فيديو. مازالو الكمينة يدخلو، مازال عندهم خدمة تاع VRD، هذاك تاع la terre végétale تاع تراب. وهذو الدخلات اللي من الفوق، هذه جهة Alger، دخلها لي من الفوق. Voilà هنايا extérieur، les portes extérieures داروهم même système، حاجة banale يعني، ماشي حاجة زعما. هذيك واقيلا l'administration ولا نشوفوها. هنا l'espace vert هنايا، هذوك les bouches d'aération هذوك اللي راكم تشوفوا فيهم خارجين هذوك. Voilà خاوتي، ومنا كاين déjà كاين كيما يقولوا لهم هذوك تاع الفلاحة. تاع الفلاحة، وبعدهم كاين جبانه. يعطيكم الصحه.